السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لو انت لسه جديد في القناة اشترك وفعل سر الجرس. اولا قبل ما نبدأ اي حاجة نصلي على الحبيب المصطفى عليه الصلاة والسلام. شكرا محمد شريف، شكرا للمخيف العفيف. رحلة جديدة هتنطلق من مهاجم النادي الاهلي محمد شريف لنادي السعودي، نتمنى له التوفيق بكل ما تحمل الكلمة من معنى. شكرا لإدارة النادي الأهلي اللي سمحت له بالرحيل. هو فاضل له في عقده سيزون، وكان هيتنقل في يناير ويحق له يمضي انتقال حر. طب احنا النهارده بقى جايين، طب مين بديل محمد شريف؟ هنقول صلاح محسن، بس لا، ده في 2 مهاجمين جايين، في صفقة مضت والتانية لسه في تفاوض بينها وبين إدارة النادي الأهلي. طب انا ليا عقاب وليا تعليق على اداره النادي الاهلي. انا حاسس ان في تخبط دلوقتي. انت لسه هتبتدي سيزون ومشيت لي مدير الكوره، مشيت لي ايمن اشرف، مشيت لي علي لطفي، مشيت سعد سمير، قلت له شكرا. هو في ايه؟ احنا عندنا نوزع في الفرقه؟ احنا داخلين على بطوله دوري وداخلين على كاس سوبر وداخلين على كاس افريقيا، في حاجات كتيرة. انت محتاج كل لعيب. ليه ما رجعتش محمد شكري؟ ما رجعتوش ليه؟ انت عمال تدور على بديل لمعلول. ما تقوليش احمد فتوح مضى، لا، حتى لو مضى هيجيلك السنة الجاية. طب السنة دي احنا نلعب مع مين معانا تاني في الفريق؟ كوكا انت بتلعبه خط وسط، محمد اشرف مش معتمد عليه، ما عندكش الثقة الكافية. وانت عم كولر تطفش لنا الفريق كله؟ ما واحدة واحدة علينا، ده مش عاجبك وده مش عاجبك وده مش عاجبك. شكرا مجدي قفشه. القضية ممكن النهاردة جدد على بياض ل3 سنوات. مبسوط يا شريف؟ اديك رايح الدوري السعودي، رايح للفلوس، رايح للمية، بس افتكر ان انت مش هتحصل بطولات. افتكر الكلمة اللي انت قلتها من 3 سنين ولا 4 سنين، انا الجنيه في الاهلي ب10 بره. دلوقتي جه الوقت ان انت بترجع فيه. انت منزل بيان محترم وكل حاجة، بس انت اخترت الوقت الغلط. انت ممكن كنت اتفوتت في شهر 6 في يناير، كنت قلت انا همشي خلاص. انتوا كده وقفتوا على ارض صلبة. الحمد لله على السلامة صلاح محسن، عودة سعيدة. ودلوقتي يبقى صلاح محسن بديل محمد شريف في القائمة الأساسية للنادي الأهلي. اتمنى من إدارة النادي الأهلي تركز في اللي جاي. مش عايزين نفقد لعيبة تاني، واحدة واحدة عشان الفريق ما يتكعبلش. الناس دي بقى لها 3-4 سنين بتلعب مع بعض. وكولر ابعد عن عمرو السولية، ما تحطوش في دماغك. عمرو السولية لسه قادر يدي، اصبر عليه يرجع من الإصابة واتفرج على خط وسط. حمدي مشي، أيمن أشرف مشي، سعد مشي، علي لطفي مشي، سيد عبد الحفيظ مشي. وإن كان ده أخطر واحد مشيته إدارة النادي الأهلي، سيد عبد الحفيظ. الحيطة الصد للنادي الأهلي، الحيطة الصد للإعلام، مفيش حد يعرف يتكلم. كمبيوتر قاعد على الدكة يجيب لك تاريخك ورد في منتهى الأدب ومنتهى اللباقة. شكرا لإدارة النادي الأهلي، اقفوا على كده. هتجيبوا 2 مهاجمين، وقفوا على كده. مش عايزين حد يمشي من الفريق. خلي القوام الأساسي زي ما هو. هتقول لك عندك كهربا، هتقول لي جايب لك 2 مهاجمين، بس انا ما اخسرش لعيب غير لما اكون واقف على ارض صلبه. نتمنى لمحمد شريف يكون الموسمين اللي طلعهم في السعوديه دول يكونوا ناجحين ان شاء الله، وترجع على ناديك النادي الاهلي. شكرا شريف، السلام عليكم ورحمه الله.